حاجة اللي مزيانين ديال بصح وغادي يعاونونا في المستقبل. يعني مزيان اننا نشوفوا منتخب الكبار ب niveau عالي، المنتخب النسوي حتى هو ب niveau عالي، منتخب يعني اقل من 21 سنة حتى هو كذلك، منتخب اللي خدا كاس افريقيا حتى هو كذلك. يعني شي حاجة اللي مزيانه، دائما كتلقى الراية ديال البلاد مرفوعه. وما نساوش انها عاود غدا ما كرهناش بركان حتى هي تحقق اللقب من قلب القاهره، يعني تزيد ترفع الراية المغربية اكثر ما ترفعها. يعني اللي كيتفرج في المنتخب في المشاركات الاخيرة كاملين ولا الفرق المغربية في المشاركات الاخيرة كاملين، كيلاحظ ان يعني اي حاجة فيها ال drapeau ديال المغرب طورات بزاف، وهادشي بدا من المنتخب الكبير وهو غادي حتى المنتخب النسوي اللي قل من 17 عام وحتى الدراري اللي صغار. صراحة شي حاجة اللي كتفرح، يعني واخا كونوا الالقاب ما كاينينش الا انه كنلاحظوا ان الكره الوطنية طورات بزاف.